السلام عليكم خوتنا، تبارك الله عليكم. عندنا هاد الكوزينة اليوم ما شاء الله يا ربي. غادي نعملو لها شي ديكور ديال الليد، المهم شي حاجة زوينة اللي غتجي مناسبة مع هاد الكوزينة. تبعو معنا هاد الفيديو كامل خوتي باش تشوفو الطريقة كيفاش غادي نركبو هاد الديكور من البداية الى النهاية وجميع التفاصيل ان شاء الله يا ربي. اللي كيشوف القناة اول مرة يعمل الاشتراك في القناة ويفعل الجرس. كما تلاحظوا معنا خوتنا، حنا ماشيين مع كنشدو هاد البلافون، غادي نشدو عاد غادي نقطعو في الاخر واحد التقطيع، واحد الديكور ديال الليد غيجي زويون في هاد الكوزينة. كتشوفوا حنا غطينا داك البودرة. هذا هو الطريقة كيفاش كنخدمو. كما كتشوفوا الرواقل كيطلقوا ميزان، من بعد ها هو كيكون الميزان، كتستف الرويقلة نيشان وكتبدا تطلق عليهم. بلاكا فيها 60 على 120. هادي هي العجنة ديال الفيلاص اللي كنثبتو بها فيلاص بويندوس. الا خصك تعمل الغابرة الجبس حتى كتبقى في هاد الشكل. هذا هو الكورنيش ديال الليد. كما كتلاحظوا معنا هذا الليد ديالنا كيفاش كيجي. هنا كتكون الاضاءه المخفيه، هنا كينزل الكابل ديال الضوء باش ملي كنركبوه ما كيبقاش يبان، كيبان غير الاضاءه. المهم هكذا كيكون كما كتلاحظوا. نقربوا لكم الصوره.
كما كتلاحظوا اخوتي الطروفه اللي قطعنا من هذا المكان هذا هما النيس كنرجعوهم في المكان ديالهم. كما كتلاحظوا هما القطعات كاملين عندنا منزلين باش عاد نرجعوهم في المكان ديالهم. كما كتشوفوا احنا عوضنا لهم المكان ديالهم باش ملي كيضيعوش كيتقطعوا بالقياس.